Azul felawen, assa قاعد نخدم une très belle soupe d'oignon avec des boules de pain. دونك الحوايج صنفت غنجاوين الماكلة نزيف القليان نزيف نصونغو باقي نسيغ البصل يزمغ في ذي مرصوني مش تطح مليح دونك اون بوتي بو في درة يمكن نستخدم صناف تفصلين ثي مقرحانين مليح فات تواليم زعما ما تسخمم 4 مشطاح وبيان 3 تلماسين تفصلين تلماسين تا غنجاو في القهوه الملح النص غنجاو في القهوه الفلفله فركان هكا ود نقلو البصله كيني اف نقلو على ما يغلي صافي دير ما يغال دوغي دونك داكيني ابري 5 مينوت درنو صنف تفنين تشرف في كوبير افتي دار غير البصله كيا في غير الحل يقلا شي طوحه دونك وضعوا ضغط قلوغ في الشرفه كيفس بوغ اون اوتر 5 مينوت فوالا فوالا دونك ثان البصله كينو يقلا يغلي مليح كراميليزي دونك دار نور صنفت غنجاوي القهوه الفارينه لكن تخدم شي طوح لاصوص نينا توقم افتي درويغ دونك درغ جامبو ضرب يوث جامبوت والكويم يهوان بزقار نغطي عزيط كاين سياغ كاكي اون بودر ريغ ثغنجاو في القهوه تشورات مليح وزد خدمه 4 الكيسان بوامان فوالا سور بلاص دونك وذ فيروا ومن بعد سجاغاتب بوغ 25 مينوت شعل الغاز افون 25 مينوت سي بون لا سوب نغف با تان لا سوب نينا ابري 25 مينوت مشي دفاغ تعدى مليح لا سوباكيا دونك دار شي طوح الفرomage غابي اما كيف ما كان لا سوباكي فوالا دونك لا سوب دونيون ثاقي فيوث كوم نزمر اتنتبع دون اوتر فاصون سي لي بول دو بان كون فا فورمي ثورا هكا توالي دونك اذا قد نخدم يون وغروم دونك 4 الكيسان الفارينه ازدر نص نفط غنجاوين القهوه الملح مثلا الكاسيس خدمه نسخلط كلش نسخلط الملح ني قبل دونك سين الكيسان بوامان واقيني غفنا ري غزد سنفط غنجاوي القهوه كي غص تمثوت لوك في سنفط غنجاوينا كي القهوه السكر واحد 1 مينوت كني بالكاسه كي كنا تالي ديالي يغصني تمثوت فوالا نجيب الكاسه مزوارو الكاس ويسين بوامان نورمال من روبيني نورمال هكا فوالا سي الكيسان يزمحل سي الكيسان و4 سا ديبون لا فارينه هكا المهم نسخلط كلش ودنا ذاني حيت اون بات كولونت هكا فوالا دونك نسخلط كلش سلاعقل كان كي سوفو كتولي ما سوفوسيو هاتان لا باتينو مشي دفاغ خدمت كان كي سوفتوسيو ثالث دا نص نفط غنجاوي القهوه نزيف نصونغو نزيف زمور كيف باسكو بالخبزات خدمه فوالا اي بوي سبوجي عشان طوح لاباطا كي كنا تجمع الزيت النير وكنو تنطفارا وسجغه تاليه من بعد سجغه تاليه Voilà donc, je تجمع الزيت تكوفريغ افيك ان فيلم اليمونتير وسجاغه تاليه ما يدوب لي مليح الفوليوم باسكو في الخبز دونك الا قتالي مليح فوالا دونك تان لاباط نينو ستلصق كولونت في دوبلي الفوليوم دونك كاع تطوح الزيت وكنا نسيت نغفوسيو ادير في دايس لاباط كي كنت تلصق لي فاسنيو المولا كي مادلان ذهنخف ذهنا غير كل لي تروياكيا افنا شراغ لاباط
فرا كان اون بتيت رومارك وين يسعن لي بتي مول دي مشطح لي بتي بول نيتو غان الفور دونك كنخمم في خوفيزين تي مشطح دي البول نيا انديفيدويل هكا. مي كيف المول ساعه ما نخدم في خوفيزين تي مشطحه مولا شغيلي باسكو ستيغا فاكيني غاد خدمه استخدم لا سوب ني دونيون تي خوفيزين انديفيدويل هكا. كل يوم فيتشي يوف ناس تخفيس ما فغامتي لي مقرف كان شي طوحه فياكيا باسكو تمسقير داخل لا سوب دونيون نيا نخدم فوالا. دونك او فور لي بروميير 15 مينوت 180 دوغري سلسيوس ومن بعد نوفس 10 دقائق 200 دوغري سلسيوس هكا. نسالي شي طوحي الفور 10 دقائق نا 15 دقائق هكا. لو تو 25 à 30 minutes هكا فوالا. افين الخبز نينو يبوان دونك ابري 25 minutes كسرفيد ولي فاكني با الخبزاكيا هاتا يانا يسهل في ايثو كسا باسكو ذهنا غوك المولاكين ويوث يوث نتيني حما سي بور سا جي يوتيليزي لا فورشيت ميثود نقلغ فوالا. دونك كثورة ديك زعما شي طوح الخبز كيسي سفلة او فانت اللي تخبز ثاقي مقرص شي طوحه شي تطح كان كاكي نيك ثاقيه بيان كيف معليش. دونك ادكساغ البروغرام والبروغرام كاع في دكساغ لا فورشيت ادكساغ 70% ادكساغ 70% بول البروغرام كي سون توشي لي باغوا ديال الخبزاكيه. دونك وتجرح غير غروماكي نعمولاش ما سوريا لا سوب دونيون ياكيني غير داخل ادي نغل. دونك كيجي الخبزاكي فيسو مليح لا سوب دونيون ياكي اسال شي طوح الفرomاج غابي سفلا وثرغ الفور الشعله خصي سفلا ادي زويغ الخبزاكي غادي بالفرomاج غادي فسي تانا مكي دفا ثنوغرو مني. دونك داخلي سلا لا سوب دونيون تزيدات مليح في تعدا امن ثيي والله العظيم تعدا مليح لا سوب دونيون يقيس الخبزاكي جدا ضاغ شي طوح والله العظيم الناس تعدا عايسي خام. دونك الخبزاكيني سوا مليح لا سوب دونيوني لا سوب دونيوني تزيدات الفروماجي في داخل مي تو دمام ثلاث ولا مو كنمشي با الخبزاكيا تو دمام هذا نو غتسقي شي طوح لا سوب دونيون سقيت شحال ليون يهوان شي طوحه طاس تاع دم مليح